مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا بفيديو جديد والسؤال رقم 21. واخيرا دخلنا بالايام البيض يا جماعة، ال10 ايام الاواخر كمان. فلا تنسوا انكم تزودوا من الاذكار ومن القراءة ومن كل شيء يعني. قربت ليلة القدر كمان. أيوة. قبل ما نفوت بالفيديو انسوا تحت تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر ال like، وهذا هو صاحب التعليق. شو اكلتوا؟ ايه صحيح، قولوا لنا شو اكلتوا. انا اليوم اكتبوا لها لايفان شو اكلتوا. عملت لهم اكل وصورت لكم اياها بتشهي. صورنا فيديو خطير. فيلا بسرعة خلينا نفوت على الفيديو، يلا ماما. يلا. سؤال اليوم هو: من هو النبي الذي ولد مرتين؟ النبي الذي ولد مرتين؟ ايه يلا. لا. ولد مرتين؟ ركزوا. موسى. في حدا بيولد مرتين؟ لا. ها؟ معناتها في شيء يبقى الملائكة. مجازي صح؟ ملائكة. اللي بيعرف يكتب بالتعليقات. يعني هو رسول. طب بدنا مساعدة. لا استنى. لا ما بصير. ولد مرتين؟ ولد مرتين، هي فيها لغز، عاملينها مثل لغز. شيء مجازي. يعني فيها تمويه، عرفتوا؟ نبي. طيب قرب لكم، يعني رابطين قصته بقصة ولادته، يعني لهيك عم بيقولوا ولد مرتين. عجزتوا؟ يحيى. عجزتوا؟ يعقوب. شي يوم بقولوا عجزنا. اسحاق. لا. انت شو اي شو اي شيء يعني؟ طب يعني طلع من البطن مرتين، ها؟ اكثر من هيك؟ مين؟ اين نبي؟ طلع من البطن مرتين. اين نبي؟ طلع. عجزتوا؟ طب لينا يعني حرف من حرف. لا ما بصير. اي حرف؟ اذا اولى رح تعرفوا، ما بصير. رابع أو لا لا. خامس. واو. واو. يونس. صح، برافو. واو ويونس. ايه سيدنا يونس عليه السلام. واو شلون؟ يونس. يونس واو. هو قال اي حرف؟ يعني قال لي اي حرف، انا ما قلت له اول حرف. طلع من بطن الحوت يعني؟ ايه طلع من بطن الحوت. مو قلت لك فيها لغز؟ روح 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 روح. بالله كيف السؤال؟ والله هي يعني بالله كيف السؤال؟ حلوة مو؟ انا بحب اللعبة. ايوه. يلا ايفان. 1 2 3 4 5. قلت 5 ما بصير، اصحاب. لك طارت من ايدي. يلا. انت غشاشة. دولارات. دولارات؟ دولار؟ دولار. قلتيلي. اخذوا دولار. 20 جنيه مصري، 20 جنيه جديدة. افتح افتح لشوف. والله شكلها مبروك عليك. مبروك عليك الدولار. هذا كان نهاية الفيديو تبعنا، اتمنى يكون الفيديو عجبكم. اكتبوا لنا انتم اللي عرفتوا الجواب بالتعليقات شلون عرفتوها. اذا عجبكم الفيديو لا تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر ال like. ولا صار فينا نقول سلام. فرنسية.